سلام، j'espère que تكونوا كامل ملاح. واش راكو؟ واش راكم مع الصحة؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. هاني نوجد في الكروكي للقهوة، حرت واش ندير، وانا القهوة ما نقدرش نشربها بلا كاطو، وعجزت. انا غير درت حاجة خفيفة هكا سهلة. هنا درت زوج مغارف تاع مايزينا، مغرف عسل، la vanille، la levure، زوج حبات بيض، ودرت كاس تاع الزيت وربع كاس تاع السكر وزوج مغارف تاع ما واسمو noix de coco. هنا درت العسل، هذا العسل parce que ما نكثرش السكر parce que راني دايرة العسل. درت العسل والسكر ربع، ونزيد معاهم زوج حبات تاع البيض، نخلطهم très très bien. ومن بعد نزيد معاهم زوج مغارف تاع المايزينا وزوج مغارف تاع noix de coco. اليوم كروكي درتو ماشي كيما مالف، درتلو noix de coco، درتلو المايزينا. هنا عندي الكاس تاع الزيت نديرو غير بالعقل، درت المايزينا وراني خلطت. ولينا نعجزو، راني ندير الصباح parce que العشية نعجز. هنا درت noix de coco. خلاص لي الكاطو، نوض الصباح قلت اليوم ندير parce que العشية نعجز. انا درت زوج sachets تاع la levure، ما درتش sachet زوج، زدت sachet. خلطو très bien. درت الكاس الاول، هذا الكاس الثاني تاع الفرينة. نديرو بالعقل. هذا الكاس الثالث. الفرينة ديرو غير بالعقل parce que الفرينة كل وحده وكيفاش دايرة. لميتها la pâte خلاص. هنايا درت مغرف كاكاو وقسمتها، درت vanille et choco. نحيت البيضة côté والاخرى درت لها الكاكاو، قسمتهم راكو تشوفوا، عاود طويتهم en 3 fois وروليهم. حطوهم في ال plat، ما تعبزوهمش، غير ديروا لهم هكا شنو طيبوهم مليح. نديروها في الكوشة. هاي ليك طابت. كنت حاسبه عندي شوكولا خلاصت لي، نتوما لا عندكم ما عنديش لي يشري لي كلاصوها بالشوكولا، وانا درت لها شوية la gelée شوية noix de coco من الفوقه، واللي عندها شوكولا دير شوكولا، غير كيما درت بها الكاطو خلاصت لي. نسيت حسبت عندي هي بشوكولا يجي هايل، وتزيدو ديروا noix de coco من الفوقه. انا درت لي واجدني. دوكا نقطعوهم ونوجدهم لكم تشوفوهم كيفاش جاو. هاهم ليك واجدين، شوفوا كيفاه جاو. جات بنا حاجة واحدة اخرى كي درت لهم العسل و noix de coco، جاو بنان طريين، شهيتكم في الجنة. شوفوا طريين. يذوبوا. يعطيكم الصحة، نبقى لي نقول لكم باي باي.